السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ اليوم جايكم مقطع جديد، لعبة البحار. هسه نشوف شباب ويانا، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. يوو. اركضوا شباب اذا ما افوز. يمه. شوف شباب هذا قدامي شلون مات. شلت ايدي. ما علي، ما علي. يا يمه فزت شباب. هسه الجولة الثانية. إعلان. شباب هسه لازم نسويها، لازم ما نغلط، إذا غلطنا تنكسر. شباب يما لا نغلط. اي فزت. هسه لازم نسحبها. ارفع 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 ارفع. شباب راح اوقعهم، وقعوا شباب. عملت وياكم يوتيوبر المجرم. بالنسبة لها ببجي ستيم بعدها ما نازلة. اي اي لا اي فزت بيها. هسه عندنا هاي دائما نغلط بيها. لا شباب شنو هاي؟ راح تنعاد من جدة وجديد.